بعد 3 حلقات أعدتها زبان الوصل حول أسرار السلاح الكيميائي الذي قتل فيه النظام الشعب السوري، حصلت زبان الوصل أخيرا على وثيقة رسمية تدين نظام الأسد وتكشف تلاعبه في قضية تسليم كامل مخزونه من السلاح الكيميائي. الوثيقة القصيرة في محتواها، الخطيرة في مضمونها، هي كتاب صادر عن المعهد ألف في جمرايا بريف دمشق، وموقعة من مديره الدكتور محمد خالد نصري، وموجهة إلى المدير العام لمركز الدراسات والبحوث العلمية. محتوى الوثيقة المدموغة بعبارة سرية للغاية هي أمر بتكليف المقدم فراس أحمد رئيس مكتب أمن المعهد ألف كرئيس للجنة الإشراف على نقل جزء من المخزون الكيماوي، على أن يختار أحمد من يراه مناسبا لتنفيذ مهمة النقل بالشكل الأنسب وبالسرية المطلوبة، وذلك كله بنفس التاريخ الذي سلم فيه النظام رسميا لائحة بمواقع إنتاج وتخزين السلاح الكيميائي إلى منظمة حظر الأسلحة الكيميائية. وثيقة تكفي لتعميق إدانة نظام بشار الأسد بالاحتيال والتلاعب واستغفال كل الدول والمنظمات والشخصيات التي انخرطت في عملية إزالة كيماوي النظام، وفي مقدمتها منظمة حظر الأسلحة الكيميائية. وثيقة نصري تسندها شهادة حصرية قدمها لزمان الوصل أحد الأشخاص الذين شاركوا في عملية نقل المخزون من مستودعات المعهد 100 إلى اللواء 105. يؤكد المصدر في شهادته أنه جرى اختيار 50 عنصرا من قوات النظام للقيام بالمهمة استنادا إلى ولائهم الطائفي، وتحت إشراف العميد يوسف عجيب ضابط أمن مركز الدراسات والبحوث العلمية، وبمشاركة المقدم فراس أحمد ضابط أمن المعهد ألف الذي أتت الوثيقة على ذكره. يقع المعهد ألف في منطقة جمرايا خلف جبل قاسيون شمال غرب دمشق، وهو يتبع للفرع 410، وقد جرى إنشاؤه بالتعاون مع السوفييت في ثمانينيات القرن الماضي، وعرف المعهد بنشاطه في إجراء أبحاث لتصنيع السلاح الكيميائي. أما اللواء 105 فهو بيت السلطة والنفوذ العسكري الأول على مستوى سوريا. يكفي للدلالة على ذلك استعراض بعض أسماء الشخصيات التي تولت قيادته كباسل الأسد وبشار الأسد ومناف طلاس وطلال مخلوف. يقع اللواء 105 والمعهد ألف في منطقة واحدة تقريبا، حيث لا يفصل بينهما سوى بضعة كيلومترات، وكلاهما قريب إلى قصر الشعب. وثيقة نصر الخاصة بنقل مخزونات كيماوية تضع المجتمع الدولي ولا سيما روسيا والولايات المتحدة أمام حقيقة دامغة طال وقت تجاهلها، وتضبط بشار الأسد متلبسا بجرم التلاعب والتحايل في قضية تعد من أخطر وأعقد قضايا الملف السوري. كما أن الوثيقة تضع مجلس الأمن الدولي أمام مسؤوليته بالوفاء بما أصدره في القرار 2118 بتاريخ 27 من أيلول سبتمبر عام 2013، إذ أنها تثبت بالدليل القاطع أن نظام بشار الأسد خرق وبشكل استباقي كل الفقرات جزئيا أو كليا، ما يستدعي من مجلس الأمن التحرك إزاء ذلك، وفاء لتعهده بإبقاء الملف الكيميائي قيد النظر، هذا إن لم يوجب ضرورة التعامل مع الأمر تحت الفصل 7.